صباح الورد والياسمين لكم كاملين يا أعز وأغلى ناس عندي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة يا ربي. أنا هاد البلاصة كنجي ليها كنتمشى فيها، كناخد طاقة إيجابية، كنطفولة، كنخوي مخي، كنستنشق هواء نقي مع الطبيعة. كنجي لها صراحة أنا وراجلي بوحدنا، كنتمشيو فيها تقريبا شي ساعة. واحد بلاصة اللي زوينة بزاف، كتحمق بزاف، كتنساي يعني كتحيدي لك ستريس في هاد البلاصة. كنجيو ليها ماشي مرة ماشي جوج، ملي كنحسو بوزنا عينا وبغينا نتصنتو لعظامنا. كنت نصورها معكم وتشوفوها، وإلا حبيتوها وحبيتو بحال هاد الفيديوهات قولوهم ليا. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبون ويكاند ونتمنى لكم كل السعادة يا رب. مرة مزيان الواحد يدير بحال هاد الخريجات يغسل فيها الدماغ ديالو. كيف ما قلت لكم مرة الواحد يغسل دماغه من الضغوطات والستريس ديال الحياة. خليت لكم الفيديو دروا لاكسو معاه ونتمنى لكم حياة مليئة بالفرح والسعادة. وحاولوا مرة تخرجوا للطبيعة وتخويوا عليكم الستريس ديال المدينة وديال الحياة اليومية. نتمنى تعجبكم الفيديو ونخليكم مع الطبيعة الزوينة بحالكم. تتوقع
جبت الموسيقى بغيتكم تسمعوا الصوت ديال الطبيعة، تسمعوا ليه مزيان. ليه؟